السلام عليكم يا شباب، اهلا وسهلا. احنا اليوم جايين لاحمد اباد للاطباء، وهذا الجراج نص ساعة صاير بس تعال نصعد فوق، كلش ازدحام. الساعة بال5 العصر، اطباء مو هذا الساعة يقعدون، كلش ازدحام. وكل ما هذا الجراج تعال نصعد فوق وبعدنا وما ملحقين. هسه يا طابق 6:30، يعني 13 فرة هنا فارين. هذا ان شاء الله هنا نشوف نحصل مكان، هذا المكان مكشوف، بس ان شاء الله نحصل بمكان. بعد كلش صعدنا هسه من فوق، اراوي لكم ايش صعدنا. اطباء هنا باحمد اباد اغلبيتهم موجودين. على مود هاي هالمنطقة ازدحامات العصر مو طبيعية، الشوارع مزدحمة وخبصة وداخة. الله يكفي الشر عن الكل، الله لا يراوي اي واحد المرض. هاي سيارتنا هنا تتونس، هذا الاجواء في الجو شي حلو صاير يجنن. اخلي السيارة بعد ما اكمل التصوير. بل يا شباب، واخيرا خلينا السيارة، بس شوفوا ايش قد صاعدين، ايش قد صعدنا فوق. اراوي لكم البرة. هاي سيارتنا بالجراج بمنطقة احمد اباد باستور بشارع عارف شو. هاي بعد كل الفرات هاي ساعة يفترون السيارات وبعد مجال ماكو. بس شوفوا ايش قد صعدنا فوق. هاي هالقد صاعدين فوق، وذيش الشارع العام والاطباء. دوخة دوخة، هاي المنطقة كلش دوخة. من هناك شارع احمد اباد الرئيسية. هاي العمارة شوية، العمارة ايش قد حلوة. هاي العمارة يصير بشارع كوسنجي. هذا الشارع شارع كوسنجي، كل عمارات طوال قاموا يبنون بيها. حديقة كوسنجي من هنا. هسه هنا من فوق تعال نصور لكم اياه. هاي جراج السيارات بعد مجال ما بيه، هذول وين صاعدين؟ مجالا بعد ماكو. هاي مصعد ننزل جوا. ايش قد صعدنا فوق؟ يا الله، هاي الشارع العام. يمي بس هذا ايش قد صغار منا. هذاك شارع احمد اباد الرئيسية. هذول الناس كلهم ينتظرون المصعد، شو يجي المصعد ما ادري. هذا مستشفى قائم، من مستشفيات الحكومية الكبيرة بمشهد. هاي مستشفى قائم، أكبر مستشفى حكومية بمشهد. هذا مجمع عزيز خاور بميدان تقيابات أول كوسنجي، مجمع تجاري وفوقه مسكوني سكني. مصعد أكيد الزحام ومن لحق عليها، نروح بالدرج أحسن لنا. يكيد قاسين. اي شباب، هذا المصعد نزلنا جوا وجينا باب الجراج سدوها هنا. اخي سيارة كنا بعد قفلناها. هاي الباب الجراج انسدت. هاي شارع احمد اباد والاطباء. هاي عصرية هنا دوخة بعد باب الجراج من هنا بعد سدوها. روحوا ناس، شوف المرور ما يلحق، مرور العصر هنا ما يلحق. هذول اختي كلهم واقفين ابد ما يصير سراهم. الله لا يقسم لكم المرض ويدفع الشر عن الكل، لا يراويكم اي مرض ولا تجون اي طبيب. الله يعطي صحة وسلامه وعافيه للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واي مؤمن. هنا متروس اطباء، صيدليات موجودة على الشارع. عندنا اطباء شوفوا كم مكان بمشهد متقسمين، هم بشارع احمد اباد. احمد اباد طبعا هو شارع رئيسي وكبير، مو كلها اطباء. بالبداية على اليسرى احمد اباد 4 الى احمد اباد تقريبا 8 هيك، يعني تقريبا 3 4 فروع كلها اطباء. وعندكم يم مستشفى الامام الرضا هناك هم موجودين اطباء المتخصصين، وهم عندكم باقي الاطباء هم منتشرين داخل المدينة. يعني مو الا احمد اباد بها اطباء راقيين وزينين، لا، احتمال اكو طبيب زين وراقي موجود باي مكان بمدينة مشهد المقدسة. هاي خلوها ببالكم. هاي هنا شوفوا الدوخة، الزحامات موجودة. شوفوا كل عمارة بيها 10 15 طبيب، والسيارات كل مرضى يجي هنا ما عنده مكان سيارة. هاي مشكلة موجودة. نص عصرية، صيدليات، مختبرين، كلهم موجودين هنا. بس تعال نروح للطبيب. نزلنا جماعة نص ساعة نفتر حتى خلينا السيارة، وتعال نروح للطبيب. شوف هاي الزحام لي وين، يا الله. طيب المرور ابد ما يلحق. شوف هاي كلها اطباء. هنا المترجمين ما اقدر احكي. فايل الازدحام لي وين الى نهاية الشارع لاحمد اباد، وهاي موجودين نطيبنا هنا. okay شباب، مرخصتكم، رسول معاكم من مدينة مشهد المقدسة. وحاليا تعال نروح على الطبيب فوق الاختصاص العصبية، دكتور سيامك يزداني في طابق الارضي، اختصاص مخ واعصاب. تحياتي، في امان الله.